أعرب اللاعب الفرنسي أنطوان غريزمان نجم فريق أتلتيكو مدريد السابق وبرشلونة الحالي على سعادته الكبيرة بخوضه أول مباراة له بقميص الفريق الكتالوني. وجاء هذا في تصريحات صحفية أدلى بها غريزمان، وأكد خلالها أنه أمامه الكثير ليتعلمه حول أسلوب لعب الفريق ويسعى لتقديم أفضل ما لديه. وقال غريزمان: لدي الكثير من الأمل لأقدمه لبرشلونة رفقة ميسي، في وجوده ومع عودة لويس سواريز ستكون النتائج أفضل بكثير. وأضاف: لدي بعض الألم في الركبة بعد الكرة المشتركة الخاصة بمباراة اليوم مع تشيلسي، لكنني سأكون متواجدا في المباراة القادمة. وبخصوص عثمان ديمبلي قال: لدي علاقة طيبة بديمبلي وعملنا معا في المنتخب من قبل، ولدينا المزيد من الوقت لنتفاهم ونتحسن سويا، ويمكننا أن نتطور بشكل كبير. وعن خسارة اليوم قال غريزمان: هي المباراة الأولى لنا، علينا التعلم وتطوير أنفسنا في الفترة المقبلة، وأنا حريص على المشاركة لدقائق أكثر من أجل التعلم بشكل أكبر. والجدير بالذكر أن غريزمان كان قد شارك في مباراة اليوم لمدة 45 دقيقة فقط، حيث استبدله المدير الفني كما فعل مع الفريق كاملا بين الشوطين. وانتهت المواجهة أمام تشيلسي بفوز البلوز بهدفين مقابل هدف وحيد. لا تنسوا من فضلكم الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد برشلونة في الوقت المناسب.